قصيدة غير منتهية في تعريف العشق. عندما قررت أن أكتب عن تجربتي في الحب، فكرت كثيرا، ما الذي تجدي اعترافاتي وقبلي كتب الناس عن الحب كثيرا، صوروه فوق حيطان المغارات وفي أوعية الفخار والطين قديما، ناقشوه فوق عاج الفيل في الهند وفوق الورق البردي في مصر وفوق الأرز في الصين، وأهدوه القرابين وأهدوه النذور. عندما قررت أن أنشر أفكاري عن العشق ترددت كثيرا، فأنا لست بقسيس ولا مارست تعليم التلاميذ، ولا أؤمن أن الورد مضطر لأن يشرح للناس العبير. ما الذي أكتب يا سيدتي؟ إنها تجربتي وحدي، إنها السيف الذي يثقبني وحدي، فأزداد مع الموت حضورا عندما سافرت في بحرك يا سيدتي. لم أكن أنظر في خارطة البحر، ولم أحمل معي زورق مطاط ولا طوق نجاة، بل تقدمت إلى نارك كالبوذي واخترت المصير. لذتي كانت بأن أكتب بالطبشور عنواني على الشمس وأبني فوق نهديك الجسور. حين أحببتك لاحظت بأن الكرز الأحمر في بستاننا أصبح جمرا مستديرا، وبأن السمك الخائف من صنارة الأولاد يأتي بالملايين ليلقي في شواطئنا البذور، وبأن السرو قد زاد ارتفاعا، وبأن العمر قد زاد اتساعا. حين أحببتك لاحظت بأن الصيف يأتي 10 مرات إلينا كل عام، وبأن القمح ينمو 10 مرات لدينا كل يوم، وبأن القمر الهارب من بلدتنا جاء يستأجر بيتا وسريرا، وبأن العرق الممزوج بالسكر واليانسون قد طاب على العشق كثيرا. حين أحببتك صارت ضحكة الأطفال في العالم أحلى، ومذاق الخبز أحلى، وسقوط الثلج أحلى، ومواء القطط السوداء في الشارع أحلى، ولقاء الكف بالكف على أرصفة الحمراء أحلى، والرسومات الصغيرات التي نتركها في فوطة المطعم أحلى، وارتشاف القهوة السوداء والتدخين، والرمل الذي يبقى على أجسادنا في عطلة الأسبوع، واللون النحاسي على ظهرك من بعد ارتحال الصيف أحلى، والمجلات التي نمنا عليها وتمددنا وثرثرنا لساعات عليها أصبحت في أفق الذكرى طيورا. حين أحببتك يا سيدتي طوبوا لي كل أشجار الأناناس بعينيك، وآلاف الفدادين على الشمس، وأعطوني مفاتيح السماوات، وأهدوني النياشين، وأهدوني الحرير. عندما حاولت أن أكتب عن حبي تعذبت كثيرا، إنني في داخل البحر وإحساسي بضغط الماء لا يعرفه غير من
ضاعوا بأعماق المحيطات دهورا. ما الذي أكتب عن حبك يا سيدتي؟ كل ما تذكره ذاكرتي أنني استيقظت من نومي صباحا لأرى نفسي أميرا. ما الذي أكتب عن حبك يا سيدتي؟ كل ما تذكره ذاكرتي أنني استيقظت من نومي صباحا لأرى نفسي أميرا. حين أحببتك صارت ضحكة الأطفال في العالم أحلى، ومذاق الخبز أحلى، وسقوط الثلج أحلى، ومواء القطط السوداء في الشارع أحلى، ولقاء الكف بالكف على أرصفة الحمراء أحلى، والرسومات الصغيرات التي نتركها في فوطة المطعم أحلى، وارتشاف القهوة السوداء والتدخين، والرمل الذي يبقى على أجسادنا في عطلة الأسبوع، واللون النحاسي على ظهرك من بعد ارتحال الصيف أحلى، والمجلات التي نمنا عليها وتمددنا وثرثرنا لساعات عليها، أصبحت في أفق الذكرى طيورا. حين أحببتك يا سيدتي طوبوا لي كل أشجار الأناناس بعينيك، وآلاف الفدادين على الشمس، وأعطوني مفاتيح السماوات، وأهدوني النياشين، وأهدوني الحريرة. عندما حاولت أن أكتب عن حبي تعذبت كثيرا، إنني في داخل البحر، وإحساسي بضغط الماء لا يعرفه غير من ضاعوا بأعماق المحيطات دهورا. الذي أكتب عن حبك يا سيدتي؟ كل ما تذكره ذاكرتي أنني استيقظت من نومي صباحا لأرى نفسي أميرا. الذي أكتب عن حبك يا سيدتي؟ كل ما تذكره ذاكرتي أنني استيقظت من نومي صباحا لأرى نفسي أميرا.